خلينا نروح يا كابتن شيف، يعني معلش هنروح نشوف لقاء خاص مع مستر كولر وبعدين نرجع نكمل مع نجوم الكبار. كل التحيه والتقدير لكل جمهور النادي الاهلي العظيم وكل مشاهدي قناه الاهلي في كل مكان. فوز عظيم الحقيقه، مجهود كبير جدا، تحضير اداري وتحضير فني واصرار كبير جدا من لعيبه النادي الاهلي. بنبارك لمستر كولر، بنبارك للعيبه، لان الحقيقه النهارده كان جيم صعب، سيناريوهات كانت صعبه جدا. الحمد لله رب العالمين، ربنا وفقنا النهارده في التخطيط سيناريو المباراه. جينا من بعيد جدا يا دكتور خالد، حابب يقول النهارده على الفوز وعلى الاداء المميز جدا لعيبه النادي الاهلي. حليت الماتش كويس خلاص، مش هقول حاجه. Ja, es war natürlich wichtig, dass wir gegenüber dem Hinspiel auch nochmals ein bisschen was zulegen, dass wir noch mehr Aggressivität haben, dass wir vor allem auch zu Hause mit der Unterstützung von unseren Fans dann das Spiel hervorragend gestaltet haben. Ne? Wir waren kurz dran, wir waren aggressiv, wir haben Möglichkeiten herausgespielt und ja, dann dementsprechend auch noch die Tore geschossen. Und zum Glück ja, wurde das 0-2-1 aberkannt und ja, hat uns dann nochmals wachgerüttelt und nochmals alles rausgeholt. كان مهم جدا ان احنا نكسب النهارده، طبعا كان مهم جدا ان احنا ندوس على نفسنا اكتر من ماتش الذهاب، ان احنا نأدي احسن ماتش الذهاب، نكون اشرس اقوى، وده اللعيبه كلها بينته. كنا دايما قريبين من حامل الكوره، كنا شرسين جدا في الالتحامات الثنائيه، كنا بنلعب لقدام، بنحاول نستغل الفرص، خلقنا فرص كتير جدا النهارده، وقدرنا ان احنا بالامكانيات اللي عندنا ان احنا نستغل ده ونجيب اهداف. اعتقد ان كمان ما سمحناش بفرص كتير للمنافس، لكن اعتقد الهدف اللي ما اتحسبش ليهم كان زي ما يكون صفعه كده فوقتنا وادتنا زقه لقدام كده، كانت نقطه قويه جدا. فالحمد لله ان احنا تاهلنا والاداء كان هايل جدا من كل اللاعبين. رغم الفوز الكبير بنتيجه كبيره باداء مميز جدا، لكن عندنا مباريات في بطوله الدوري العام هيكون التركيز فيها بشكل كبير جدا، ثم المباراه النهائيه. كيف سيحضر مستر كولر للمرحله اللي جايه وتحديدا البطوله الاخيره؟ Wir haben dann jetzt eine Finale vor uns, aber dazwischen dann noch Meisterschaftsspiele. Wie werden Sie für die nächste Zeit dann das Ganze organisieren, managen mit den ganzen ja, intensiven Spielen, die wir jetzt vorhaben? Ja, eigentlich so wie im letzten Jahr auch, dass wir von Spiel zu Spiel schauen, dass wir jetzt, oder ich das Spiel heute Abend nochmals anschaue, dass wir das morgen noch mal miteinander besprechen und dann abhaken und dann kommt die Meisterschaft und dann müssen wir uns auch 100% darauf konzentrieren und schauen, dass wir gute, intensive Spiele bestreiten können und dementsprechend auch Siege einfahren können. زي ما بنعمل من السنه اللي فاتت، ماتش بماتش، واهم حاجه المباراه القادمه ان احنا نركز عليها. النهارده بالليل هقعد دلوقتي بعد ما نروح، هقعد اشتغل على تحضير الماتش اللي احنا لسه لاعبينه، اتفرج على الماتش واشوف سلبياته وايجابياته، وبعدين بكره هعمل محاضره مع اللاعبين عن المباراه اللي خلصت. وبعد ما بنخلص المحاضره بنقفل الصفحه، وبيبقى تركيزنا 100% على ماتشات الدوري، وبنمشي دايما ماتش بماتش عشان نبقى تركيزنا 100% في ماتشات الدوري، لانها هتبقى مهمه جدا الفتره الجايه. ثانك يو فيري ماتش، جود لك. كل الشكر والتقدير لمستر كولر المدير الفني لفريق النادي الاهلي الحقيقه على السيناريوهات المميزه جدا والتحضير الخاص بالنسبه للمباراه، وايضا كمان لاعبي النادي الاهلي بنتمنى كل التوفيق للنادي الاهلي سواء في بطوله الدوري العام او في البطوله الافريقيه. لكن زي ما بنقول عندنا مرحله مهمه جدا، المباراه القادمه هي مباراه اسماعيلي، باذن الله ان شاء الله يتوج النادي الاهلي ببطوله الدوري، ومن بعدها ان شاء الله يكون النادي الاهلي بطل دوري ابطال افريقيا.